مساء الخير عليكم حباباتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة عيدكم، كل عام وانتم بألف خير. ينعاد علينا يا ربي بالصحة والهنا إن شاء الله يا ربي. إن شاء الله العام الجاي إن شاء الله يكون خير من هذا العام. إن شاء الله يا ربي يرفد علينا هذا الوباء إن شاء الله، عاجلا قبل آجلا، اللهم آمين. توحشتكم. ليكم وحشة والله العظيم. عندي بخاسك 15 يوم ما بارطاجيت معاكم والو، ما طليت عليكم. كنت في عطلة وما زلت في عطلة. ان شاء الله بالصحة والهنا ان شاء الله كامل لينا ان شاء الله يا ربي. نريحوا فيها شوية ونبدلوا فيها شوية والحمد لله. حبيت نتقاسم معكم أجواء العيد اللي جوزناها بور لا دوزيام فوا في البحر. يسمى درنا التجربة العام اللي فات وعجبتنا، الوغ عاودناها هذا العام. سيتي واش نقول لكم، حاجة خارقة والله العظيم. يسمى هذيك التححيرة تاع الدار وهذيك السخانة وهذيك كامل ما كانش. البحر كان شباب، اني وريت لكم البحر كيفاش صباح. صباح ما شاء الله هايل سخون. شوفوا كيما يقولوش من داري نقول لكم مشاهدكم في الجنه في الماكله، ودوك رانا حنقول لكم مشاهدكم في الجنه في البحر. والله ما كاش، انا ما نظنش كاين واحده ما تحبش هذا المنظر. هذه لهنيه كانت تستدعى الصباح. نوض الصباح، نوض انا الاولى. صورت لكم يسمى ماشي لو لوفي دو سولاي. كان عنده شحال ملي طلعت الشمس. يسمى شويه طيبت القهوه. وجدت لوليداتي هذه الحبيبه تاع الحلوى اللي دارتها معكم جيهان. بارطاجت كلش معكم كامل هذه الحلوى، راهي دارتها قبل العيد. هذاك تشارك مونديتو على وحده باه تشاهد فيه وحده حطاتو. يسمى قلت لها ديري لي حبيبات، انا امبوسيبل ندير في البحر. وتشاهيتو عجبني كمان عجبني. وهذو الحبيبات بريستيج دارتهم جيهان معاكم كاينين في القناه، اللي هذاك ديليس او سيترون والاخر ديليس او شوكولا وقيله. المهم راهي دايره معاكم كلش في القناه. اللي حبت الوصفات تروح ليهم هكذا. حطيت هذيك القهوه والله الله بالطبع والشان، شربناها ووريت لكم الكبش تاعنا. اللي هذه الحلوى تاعنا هذه هكذا. يسمى راح نبارطاجي معاكم يوم كامل واش درنا من الصباح للعشيه في نهار العيد هكذا. نعاود نولي ونعاود نصور في البحر، انا من عشاقه. ما كاش بلاصه تريحني كيما هذه البلاصه والله. شوفوا غير نزعف شويه، غير يذي خاطري، غير نقول لهم ادوني مام شتاء ربيع الثلج يطيح نقول لهم ادوني البلاستي نريح فيها سبحان الله. انا ما على باليش على الريح في البحر، وانا نظن الاغلبيه تاعكم يريحوا في البحر كي يشوفوا هذا المنظر. خلاص الدنيا وما فيها هكذا. ومن بعد راح صلى مولا بيتي، راح صلى لهنا قدامنا وشرب قهوته وجا قباله للذبيحه. هو يذبح، ما كل عام انا الراجل تاعي هو اللي يذبح، ما كاش اللي يذبح لنا. ويعاونوه البنات الذكوره، البنات اللي يشد من واللي واسي من حتى يكملها غير بالعقل، غير في غرضه، ما كاش اللي يغصبوا لهنايا. وبدا يسلخ فيها هكذا. ما حبيتش نوري لكم الذبيحه اللي يقولوا مراعاة لشعور بعض هكذا، ما نوروش الذبيحه خير. ولا هنا هم جوارينا ثاني ذبحوا معانا قدامنا، نحييها بالمناسبه نعيمه، نقولها كل عام وانت بخير ان شاء الله. هاو راجلها ولادها ثاني يذبحوا قدامنا. يسمى توانسنا هكذا. كانت لا بلاج فارغه، كانت من بلاج بريفي ذاك النهار، لا بلاج تاعنا كيما العام اللي فات. العام اللي فات بون كان الكونفينمون ما جاوش، بصح هذا العام من بعد شويه جاو اللي ما ذبحوش واللي بالك كملوا بكري ولا ما على باليش. هذا الباغاسول تاعنا قلت لهم روحوا بلاصوه، يسمى غير نكملوا نهبطوا ليه هكذا. كملنا وذبحنا وطيبنا وكلينا وبصحتنا. وهبط راجلي مع راسي هبطوا يعوموا صيدوا. شوفوا صيدوا هذا القرنيط.
يسمى لنا الراجل تاعي من عشاق الصياده، وخرج وليدو ليه يدو ماشي بالسناره يصيدوا بهذه العفسه هذه. والله بزاف يصيدوا بزاف القرنيط، غير هذاك الصغير صغير ما دي فوا يجيب لنا الكبير، بصح سورتو هذا الصغير شوفوا كيفاش يلصقلو في رجلو، كان مازال حي. شوفوا هو يذبح كان مازال حي وطلقولو لصقلو كامل في رجلو حتى جا خوه نحاهولو هكذا. قلت لكم يصيد كل يوم، يصيد زوج ثلاثه نديرو في الكونجيلاتور، ومن بعد ندير لهم لا سالاد دو بولب بزاف بنينه. اني درت اني دايره شوفوا جا خوه نحاولوا شوفوا كيفاش يلصق، تقولي ذكير سبحان الله هكذا. قلت لكم قباله هكذا ينحيلو الراس هكذا، شوفوا كيفاش ينحيلو الراس. هذا واش ينحيلو الراس وشويه هذوك العينين تاوعو نشلوه بيان ونديروه في الكونجيلاتور. وقباله من الكونجيلاتور للكوكوطه اني درت معاكم لا سالاد دو بول في لاشين بزاف بنينه وصحيه، ننصحكم بها والله. باسكو القرنيط يتباع نقولوا هما يبيعوا ذاك الكبير، بصح حنايا راجلي يصيد هذوك الصغار اللي على الشط وعلى هما يروحوا بالك بعيد يصيدوه ما على باليش. المهم غير ذاك الصغير ويقضي الصلاح 5 6 نديروا بهم تجي كميه لا باس بها، ومن بعد نوريه لكم راه يلم فيهم هكذا. وهذه اللي هنايا ثاني مع الحشيه. شوفوا ذاك البحر كيفاه قعد الله يبارك طابله كيما قالوش صافي. سورتو هذه لا بلاج اون ديغي اون اكواريوم ولا ان اكواريوم ما على باليش، يعني بديت نتلف. شوفوا مع الحشيه وجا شويه غاشي هكذا، غير شويه ماشي بزاف، بصح كانت الحاله هاديه حاله شابه بزاف، خير من هذاك الغاشي بزاف وذاك الركش. ولا نخافوا المرض ولا نخافوا بزاف هذاك الخلاط وهذاك. الله يستر والله العظيم، الدنيا الدعوه مش تعجب. والله قال لك الفاميلا ما تروحوش ليها، البحر ما تروحوش ليه. والله الانسان لا كره من الدار. جوزنا بزاف يامات العام اللي فات في الدار شهرين ولا 3 شهور حنايا في الدار. بزاف. الله يرفد علينا هذا البلاء وربي يرحمنا برحمته. وهذا ما كان واش نديروا، هذا ابتلاء من عند ربي سبحانه. ان شاء الله ربي يغفر لنا. هذا واش كاين. ولهنايا انا حنوري لكم لهنايا راسي كيفاه كان في هذاك الجيت سكي هذاك. اني ما صورتوش سوا، حبيت نقرب، حبيت نزومي ما حبش يتزوم لي سوا. حبيت نوريه لكم راسيم وجارنا اللي هنا يركبوا في جيت سكي حوسوا حتى لعبوا به حتى شبعوا. كان بزاف البحر شباب. هذاك هو نهارو هكذا. شوفوا ذيك الزروقيه بزاف شابه، بزاف مناظر ولا اروع. نظن كامل تحبوهم، ما كاش اللي ما تحبش البحر وما كاش اللي ما ترتاحش فيه. ان شاء الله يا ربي يكتب لكم كامل ان شاء الله تزوروه وكامل يزوروه زعما الحج تتمتعوا به وتريحوا ارواحكم. هذو جارنا راح وسال لي زوخسه صيد لي زوخسه، ماكلتهم بزاف بنينه وصحيين. واش نقول لكم انا والله ما كنت ناكلهم، كانوا يجوني بيزاغ. شوفوا راح نرفد لكم حتى شوفوا مازالوا حيين. شوفوا كيفاش يتمشاو في اليد. دوك نوريها لكم، وساتني شويه خلعتني شويه. شوفوا كيفاش تمشي في اليد، يتبان لكم. شوفوا بزاف بنان. وكاين ديكاليتي، كاينين الخشان، كاينين الفيولي، كاين الكحل، كاينين. هو هذا جارنا حبيبنا هذا يعرف يصيد سبيسياليتي تاعو، يجيب لنا. انا درت لكم جهه العام اللي فات كيفاش لا فاصون كيفاش يقشروه، وكيفاش لازم بالقارص ولازم بالبصل ولازم هذه تعاودت هذه اللي هنايا درتها دو فوا. قلت نحيها والله غير نسيت بها نحيها كيف صيد القرنيط وكيف هذه سما تعاودت لي هذه لا بارتي تاع لا فيديو. معليش جات شويه طويله معليش. قلت لكم على لي زوخسا يديروا لهم ينحوهم يقشروهم. اي وريت لكم جيهان العام اللي فات كيفاش لا فاصون تاع الاخر تاعهم تاع التقشير تاعهم كيفاش دايره اللي ما يعرفش.
والله بزاف بزاف بنان، يعصروا لهم القارص ويغمسوهم بالخبز. بزاف بزاف صحيين، قلت لكم انا ما كنتش ناكلهم. ومن بعد وليت من العشاق تاعو، تاع لي زوغسا. كي تاكلوهم سبحان الله تجيكم شغل، راكم تاكلوا في الصحه. والله انا شوفوا وليت نتبع بزاف الصوالح الصحيين والله. ولا يخوفني هذاك الدجاج وهذاك اللحم وهذاك الدند اشي وهذوك، والله ولا نطيب بيهم غير من فوق قلبي والله. ما كاش كيما الحوت. هذاك هو الحاجه المليحه اللي خلقها لنا ربي سبحانه. ما يضر، ما العكس يزيد لك في الصحه هكذا. وكانت هذه هي الاجواء تاعنا تاع نهار العيد. آه، ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، لو انها سامبل. هذه تسببت بها انا دائما كي ما نصيبش واش نحط، نتسبب بالصوالح الصغار ونجي نبارطاجيها معكم باه نطلع عليكم ونقول لكم توحشتكم. وهذه هي الكبده تاعنا مشرمله. ما حبيتش ندير اون فيديو باسكو درت كلش. درنا العصبان، هذا هو العصبان تاعنا. درت كبده مشرمله العام اللي فات. درنا العصبان، درنا الحشو تاع العصبان، يسمى كاين كلش في القناه. نقول لكم عيدكم بالصحه والهنا، ينعاد علينا بخير ان شاء الله يا رب. العاقبه العام الجاي ان شاء الله يجي خير. ونقول لكم اللي مازالت ما اشتركتش في العشان في القناه تشترك، وديروا لي جام، ديروا لي تعليق شباب، والسلام عليكم.